جورجيا. جورجيا هي البلد الموجودة غرب آسيا وجنوب روسيا، واللي إلها رح تكون سفرتنا الأولى معكم بهي القناة. يلا مشوار. بهذا الفيديو رح نورجيكم أهم الأماكن والمدن السياحية اللي زرناها. من وصلتنا لمدينة تبليسي العاصمة اللي تعتبر أكبر مدن جورجيا السياحية، واللي بتضم فيها عدد كبير من المعالم السياحية والترفيهية، واللي كانت إقامتنا فيها، ومنها انطلقنا لنكتشف جمال هذا البلد. وبالمناسبة رح نخصص فيديو كامل عن تبليسي خلال سفرتنا. وهلأ رح نترك تبليسي العاصمة ونتوجه لبلدة أخالتيسخي الموجودة بمقاطعة ساماتيسخي جنوب غرب جورجيا، واللي بتبعد عن جورجيا مسافة 4 ساعات بالسيارة، وبتضم فيها واحد من أهم معالم جورجيا التاريخية، قلعة راباتي أو الرباط. هاي القلعة اللي عمرها حوالي 1200 سنة. قلعة راباتي هي حصن بيحتوي على مسجد وكنيسة ومتحف وقصر، وكمان القلعة بتحتوي سجون مظلمة ومرعبة ومخيفة، يعني حتى النزلة على السجون كتير بتخوف. كتير مهم تزوروا هذا المعلم اللي مرت عليه حروب وحضارات كتير، من المغول للعثمانيين وصولا للوجود الروسي بجورجيا. والحلو هون بالقلعة انه مهتمين حتى بالاماكن الداخلية مبردة بشكل طبيعي، يعني من ايام زمان ما في داعي للإيسي، المكان هون بارد برودة، التهوية فيه كتير ممتازة. وحابة كمان ورجيكم وين كانت الملكة بتتحمم. كان في حمامات قديمة ايام زمان، حمامات ضخمة كبيرة مثل الحمامات التركية المشهورة. تذكرة الدخول للقلعة 7 لاري، يعني تقريبا $2. وبعدها انطلقنا لفاردزيا. فاردزيا هي مدينة الكهوف العجيبة، بتقع جنوب جورجيا. هي المدينة محفورة بعمق جبل أروشيتي على ضفاف نهر كورا الممتد على كامل خريطة جورجيا. الدخول للكهوف مجاني، بس لما توصلوا بتحتاجوا تركبوا ميني باص بمبلغ 15 لاري أو $5 تقريبا على الشخص الواحد لحتى تقدروا توصلوا لهي الكهوف. طبعا فيكم انتوا تطلعوا بالطريقة الثانية اللي هي على الرجلين، بس نحنا عم نمشي كتير ونستكشف فعم نتعب. هاي الكهوف كانت دير بنو الكهنة اللي تحول لمدينة سكنوها لسنين طويلة بعد ما هربوا من هجمات المغول بالقرن السادس، وبتحتوي على أكثر من 600 كهف و15 كنيسة. وهون بهذا الكهف سكان الكهوف قديما كانوا يعملوا النبيذ. هون في جرة كاملة فيكم تشوفوا شكلها كيف كاينة. قبل شوي دخلنا على الكنيسة، ما بتصدقوا قديش جوا الجو في رهبة، وبنفس الوقت في كتير برودة لأنه محفورة كلها بقلب الجبل. والكنيسة كلها عبارة عن رسومات قديمة عمرها حوالي 900 سنة. مساحة الكهوف واسعة، في برودة، ما رح أعرف بالضبط أوصف لكم الشيء اللي بتحسوه لما تفوتوا على أي كهف من هالكهوف، إلا لتجربوا تفوتوا وتقعدوا بهي الكهوف وتحسوا بكمية الرهبة اللي فيها. وعاملين لأهل المدينة ملجأ بشان أيام الحروب يفوتوا يتخبوا جوا، ملجأ مجهز من كل شيء، بس ما فينا نفوته كتير المكان ضيق. بدي وقف التصوير لأنه لازم أرفس أنا ونازل. Because he's tall. عم تضحك علي وعلا. كثير بدنا نكون حذرين لخطواتنا لأنه السقوط قاتل. بالعادة بتكون النزلة أسهل من الطلعة، بس النزلة هالمرة كانت مخيفة كتير. يعني تخيلوا نحنا دخلنا هاي الجبال كلياتها من جوا، يعني عبارة عن خنادق ودراج وأنفاق بنزول. الوضع كان مخيف. لازم تزوروها لأنه كتير حلوة وكتير فريدة من نوعها. المي باردة برودة. وبعد ما خلصنا جولتنا بكهوف فاردزيا نزلنا وتغدينا غدا جورجي بمطعم على ضفاف نهر كورا اللي حكيت لكم عنه من شوي. وشو في أحلى من هيك إطلالة لحتى الواحد يتغدى ويدوق الأكل الجورجي. بس ما رح نورجيكم إياه بهالحلقة عشان ما أطلع عليكم طويلة، فلا تنسوا تحضروا بحلقة الأكل الجورجي. فاشتركوا بالقناة لتضلوا عم تشوفوا كل جديد بنعمله. وانتقلنا بعدها لمدينة بورجوميل، مشهورة بطبيعتها وغاباتها وميتها المعدنية الباردة والسخنة.
بالإضافة للمنتزهات الطبيعية مثل الحديقة الوطنية اللي تعتبر أكبر محمية طبيعية في جورجيا. أما بالنسبة للمياه المعدنية بهي المدينة فتعتبر واحد من أهم مصادر الدخل القومي بجورجيا، لأنه المي بهي المنطقة مشهورة كتير وطعمها مميز بيشبه المياه الغازية المخلوطة بالحديد. لأنه طعمته غريبة. ريحتها مي مصدية. مالحة ومصدية. هاي المي تعتبر من الأفضل بالعالم بسبب خصائصها وتركيبتها الغنية بالمعادن والأملاح المفيدة للصحة. مكان كتير حلو هون، يعني ما متخيلين قديش هيك الطبيعة هون كتير حلوة، بس للأسف عم بتمطر ومع ذلك نحن مصرين نضل عم نتمشى هون. بس المي طعمتها انه انصدمت، سمعانين صوت الرعد عم تمطر وضبيت العدة كلها بالشنطة لأنه بتضرب بالمي. طعمة المي في ينبوعين، مي باردة ومي سخنة، الاثنين أضرب من بعض، بس بيقولوا انه مفيدة للصحة وللرئتين كمان. الجو انقلب فجأة وصار مطر وبرد. المدينة هون معروفة بجوها البارد لدرجة انه سكان هاي المنطقة ما بيكتفوا يشربوا النبيذ حتى يتدفوا، بيغلوه وبيشربوه سخن. تخيلوا. أما باليوم الثاني رجعنا انتقلنا من تبليس العاصمة إلى مقاطعة كاخيتي بشرق جورجيا. هاي المنطقة بتنتج 70% من إجمالي ناتج العنب في جورجيا، ويعتبر النبيذ أحد أشهر صناعات كاخيتي. المنطقة هون تعتبر مزرعة كبيرة كتير، وين ما التفتنا منشوف مزارع ومواشي. أول مكان زرناه بكاخيتي هي قرية منافي. منافي مشهورة بصناعة السنيكرز الجورجية، التشورتشخيلا، أشهر حلو في جورجيا. هذا النوع من الحلويات هو أكتر شي رح تشوفوه بجورجيا. التشورتشخيلا طلعت من هون، من منافي بكاخيتي. التشورتشخيلا يا جماعة اللي شفتوها معلقة هي عبارة عن عصير عنب أو عصير، هلأ صاروا يحطوا أنواع تانية من الفواكه مثل الرمان أو الجريب فروت، اللي بتلاقوا لونه أحمر بهذا الشكل بتكون معمولة من الرمان، اللي بتكون هيك إنه اللون النبيذي أو اللون العنابي هي عنب. هي فيها جوز اللي عندك، كمان جوز، وفي نوع تاني بيجي فيه بندق. هذا النوع من الحلويات كانوا يستخدموه زمان ليكون غذاء للجنود بالحرب، لأنه شيء بيعطي طاقة وبيضل لمدة طويلة، يعني ما بيخرب بسهولة، بيضل سنة وهو بهذا الشكل. ما فيها سكر. يلي بده يجي على جورجيا ما ياكل تشورتشخيلا الا بمنطقه كاخيتي، لانه باقي المناطق بيحطوا لها ملونات وسكر. والنوع الثاني من الحلو هي التخلابي. التخلابي هي عباره عن فواكه مجففه على شكل رقائق. طيبة بس حامضة كتير. وبعد منافي انتقلنا لقرية قريبة منها اسمها بداوري. هاي القرية مشهورة بالخبز الجورجي والجبنة الجورجية. في هون عندهم الجبنة يا من ماعز يا أما من خروف. هلأ حندوق. أطيب شي يا جماعة ممكن تجربوه بهاي البلد هو الخبز والمعجنات والجبنة، وبهاي المنطقة كان فطورنا 1 لاري سعرها كل هي. وهلأ بعد ما طلعت من الفرن حنجربها مع جبنة الماعز ومندوق. شو بس انتي بتدوقي؟ تشبه الجبنة تبع توم وجيري. ها؟ طعمتها دسمة ومعتقة، بس ناقصها كاسة شاي بصراحة. بعد ما فطرنا ببداوري انتقلنا لزيارة دير بودابي. هذا الدير التاريخي اللي انبنى بالقرن التاسع. مكان كتير حلو، هو مكان مقدس جدا عند الجورجيين، لأنه القديسة نينو اللي اندفنت فيه هي القديسة اللي أدخلت الديانة المسيحية لجورجيا. وبعدها انتقلنا لمدينة الحب سيغناغي. أنا وصلت عليها بشكل كتير طبيعي، بس علا قررت تدخلها من فوق. باي. بس جيب جو برو ببقى بعملها، لأنه هلأ مو خرج أبدا ضحي بالمعدات اللي معي، دم قلبي. هلأ نازلين نجيب علا من تحت. التجربة كانت كتير حلوة، بس يا ريتها لو كانت أطول. مدينة سيغناغي تعتبر مدينة الحب بجورجيا.
والسبب الرئيسي اللي خلاها تتسمى بهالاسم هو الزواج. بهي المدينة بيقدروا أي اثنين بأي يوم وأي ساعة إنه يتزوجوا، والزواج رح يكون زواج مدني، يعني رح تشوفوا ناس من أديان مختلفة ما بيقدروا يتزوجوا ببلدانهم جايين لهون لحتى يتزوجوا. مدينة سقناقي محاطة بسور طويل جدا، يقال انه تاني اطول سور بالعالم بعد سور الصين العظيم. هذا السور بيحتوي على 23 برج، وكان الغرض منه هو حماية المدينة من الهجمات الخارجية والغزاة. بداخل الحديقة العامة بهي المدينة رح تشوفوا نصب تذكاري ضخم جدا بيجمع أسماء الأشخاص اللي قتلوا بالحرب العالمية الثانية. وختمنا اليوم الثاني بمدينة تيل أفيف اللي تعتبر واحدة من أقدم الأماكن اللي بيتم صناعة النبيذ الجورجي الشهير فيها، وفيها كمان أقدم شجرة بجورجيا عمرها أكثر من 900 سنة. وباليوم الثالث انتقلنا لمقاطعة كازبيجي شمال جورجيا، وبطريقنا لهنيك مرينا على سد وبحيرة زنفالي. الجو هون عند البحيرة كتير حلو، هي بحيرة صناعية مانا طبيعية، في سد شكلها، هي البحيرة اللي تشكلت من وراء هذا السد. وبعد ما خلصنا من بحيرة زنفالي انتقلنا لنزور قلعة أناناوري الشهيرة اللي انبنت بالقرن السابع عشر والمطلة على نفس البحيرة. وهي القلعة بتدل على التطور المعماري والهندسي اللي كانوا الجورجيين بيتمتعوا فيه بهديك الفترة. هي القلعة اللي وراي شهدت حدث مأساوي للأسف بالقرن الثامن عشر. كان في عائلتين كبار هون بهي المنطقة اختلفوا مين بده يحكم هي المنطقة، وصار كتير حروب ونزاعات بيناتهم، وآخر شيء وصلت لأنه واحدة من هي العوائل تاخد كل أهل العائلة الثانية تحرقهم هون بقلب هي القلعة، وهذا الشيء اللي خلى هالقلعة تتسكر لمدة 200 سنة وترجع تنفتح بعدها. وهلأ نحن واقفين بالمكان اللي صارت فيه المحرقة، العوائل كانوا هون حطوهم بهذا الخندق وشعلوا فيهم. وهلأ نحن بطريقنا لمنطقة باساناوري. باساناوري هي الموطن الأصلي للخنكالي، أكلة الخنكالي الشهيرة اللي معروفة جدا بجورجيا، موطنها الأصلي هو هون. وبطريقنا لباساناوري وقفنا لندوق العسل المشهور بهي المنطقة. حدوق العسل بشهده بقرية باساناوري أرض العسل. وبطريقنا لكازبيجي وقفنا عند ملتقى نهرين، نهر أبيض ونهر أسود بسموهم أراغوي. نهرين من ألوان مختلفة وكثافة مياه مختلفة عم يلتقوا مع بعض بس ما عم ينخلطوا. وهلأ فينا نقول صار وقت الغداء. وهي الخنكالي في إلها طريقتين للأكل، بس أنا حجرب الطريقة التقليدية. هي عبارة عن تسقبوا ثقب صغير بالعجينة وتسحبوا عصارة اللحمة تشفطوها كلها تستمتعوا بطعمتها، بعدين تاكلوها كلها مع العجينة، اللحمة والعجينة. لحمة مفرومة كمان مخلوطة مع كزبرة وبهارات. وشغلة تانية لازم تدوقوها هي اللوبيا بالفخارة، حتى هن هون بيسموها لوبيا، بتتاكل بالخبز الجورجي اللي كتير ريحته بتشهي. البهارات ثم البهارات ثم البهارات، كتير بيحطوا بهارات وبهارات طيبة وطعمة كزبرة قوية. وبعد ما خلصنا الغداء الجورجي اللي كان كتير طيب توجهنا مباشرة لكازبيجي بجبال القوقاز. هلأ طالعين لفوق لقمة هذا الجبل لهي الكنيسة. حالياً نحن على قمة جبل جرجيتي وفي كنيسة هون والإطلالة كتير حلوة، مع إنه نحن مالنا أعلى قمة موجودة بجورجيا، يعني هي واحدة من القمم العالية، ورانا جبال القوقاز وما بعدها بتلاقوا روسيا. كتير المنظر هون حلو، وفي عالم كمان لسه بتعمل تسلق لقمم أعلى من هيك. مانو أعلى جبل ارتفاعه تقريبا 5500 متر، نحن هون هلأ تقريبا بارتفاع 2200 متر. إذا بدكم شوفوا هالمنظر اللي وراه، شيء بيشرح النفس، يعني نحن بمستوى الغيوم بالضبط،
شي رائع. وبنهاية جولتنا توجهنا لحتى نشوف نصب الصداقة الروسية الجورجية بمنطقة جوداوري. هو هيكل خرساني ضخم تم بناؤه عام 1983 لإحياء الذكرى المئوية الثانية للمعاهدة اللي وضعت جورجيا تحت الحماية الروسية. جوا هذا النصب حتشوفوا جدارية فسيفسائية كبيرة وحلوة كتير، وفيها رسوم بتعبر عن التاريخ الجورجي والروسي. لأنه نسينا نعمل ختام للفيديو بجورجيا، قلت بختم هلأ بالبيت بعد ما خلصت المونتاج. إن شاء الله يا رب يكون عجبكم الفيديو بأول سفرة إلنا خارج دبي. إذا عجبكم الشغل وحبيتوه لا تنسوا تعطونا لايك وتشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس. في شي تاني بتقولوا على ما بعرف. بنشوفكم بحلقة جاية. سلام.